نور تدفق من سماوات الغيوب حتى تألق في محارات القلوب. نور سرى في الأرض من أم القرى. نور سرى في الأرض من أم القرى يرتاد للسارين آفاق الدروب. نور بدأ يهدي لدنيانا الهدى تهفو له أرواحنا وله تلوب. فتموج تعرج في السماوات العلا. فتموج تعرج في السماوات العلا وتطير تسمو للجنان لها تؤوب. يا نور فكري حائر هل من سنا. يا نور عمري ظامئ ودنا الغروب وأنا غريب في الدروب. وإخوتي كل سرى في دربه كل غريب. يا نور أسفر عن جلالك علنا أن تلتقي نظراتنا نظر الحبيب من يصحب الأنوار.